بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن وجاهدوا في الله حق جهاده هو جتبيكم وما جعل عليكم في الدين ملة أبيكم إبراهيم هو سميكم المسلمين من قبل وفي هذا ليكون الرسول شهيدا عليكم وتكونوا شهداء على الناس وجاهدوا في الله حق جهاده هو اجتباكم وما جعل عليكم في الدين من حرج ملة أبيكم إبراهيم هو سماكم المسلمين من قبل وفي هذا ليكون الرسول شهيدا وفي هذا ليكون الرسول شهيدا عليكم وتكونوا شهداء على الناس فأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واعتصموا بالله هو مولاكم فنعم المولى ونعم النصير.
فأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واعتصموا بالله. هو مولاكم فنعم المولى ونعم النصير. لا والله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. الشتاء والصيف لإيلاف الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع الذي أطعمهم من جوع وآمن.
صدق الله العلي.